النهارده حبايبي هنعمل الترند الجديد وهي كيكة الفزعة او ماتيلدا كيك. الطريقة سهلة وبسيطة، وبصراحة انا عملتها بطريقتي انا، بس يعني بشكل مختلف شوية عن يعني الترند اللي طالع اصلا. هنا دي كيكة وكلها غرقانة كده في الشوكولاتة ومزيناها كمان بشوكولاتة وسبرينكل، يعني تحفة بجد، بتدوب في البق من جمالها ومن طعمتها. وعملت منها كمان الفانيليا. دي بقى اختراعي انا. زي ما انتم شايفين كده عبارة عن طبقات من الطعامة ومن اللذاذة وشوكولاتة بيضة وشوكولاتة دارك. تحفة بجد، الوصفة سهلة وبسيطة، وإن شاء الله يعني تجربوها وهتعجبكم جدا جدا. تعالوا نشوف عملنا كل الجمال ده ازاي. جبت أول حاجة عندي 3 بيضات، وجبت عندي كوباية ونص سكر، وجبت عندي كوباية الا ربع سمنة على زيت، وحطيت ربع معلقة فانيليا، وهحط كل الكلام ده في قلب الخلاط ونضربه مع بعض. حطيت بقى البيض، وبعد كده حطيت السكر، وهحط السمنة على زيت. وانا بفضل احط سمنة على زيت علشان الطعم يبقى ايه غني شوية. الولادي بيفضلوه بالطريقة دي. لو انت حابة تحطي زيت كله حطي. وبعد كده حطيت ربع كوباية لبن علشان بس الخليط ايه ما يبقاش تقيل على الخلاط وينضرب بكل سهولة، والسكر بتاعي يدوب تماما. بعد كده بعد ما اضربه كويس جدا زي ما انتم شايفين كده ضربته خلاص، هقوم جايبة عندي كوبايتين دقيق، وربع كوباية نشا، وربع كوباية كاكاو. وهنخل الكاكاو عشان الكاكاو بيبقى فيه تكتلات كده، يبقى كل المقدار كوبايتين دقيق وربع كوباية نشا عشان بيدي هشاشة وطراوة كده للكيك، وربع كوباية كاكاو. قلبت ودمجت ده كله كده مع بعضه، وبعد كده جبت ظرف بيكنج باودر، وجبت ربع معلقة بيكنج صودا اللي هي بتاعة المخبوزات. وبعد كده رحت دمجاهم وحطيت عليهم الخليط السائل، وقلبت كده بشويش. طبعا لقيت البولة صغيرة، هنقلها بقى في بولة كبيرة اكبر من دي شوية. وبعد كده غليت مية، كوباية مية مغلية هضيفها على الخليط بتاعنا، وما تقلقوش منها. هي دي بتساعد على ان الكيك بتاعنا يبقى فudge وهش وجميل كده. وقلبت بقى كده برضو بشويش لحد ما ادمج كل الخليط بتاعي، والقوام بتاعه ما بيبقاش سميك، بيبقى خفيف شوية. اقلبه بقى كده لحد ما بصوا بقى هتشوفوا القوام معايا بقى تحفة كده وجميل. هحضر بقى الصينية بتاعتي اهو. بصوا القوام، بصوا الفقاعات فيه، لاني قلبته بالراحة، والمية المغلية بتساعد جدا على هشاشة الكيك بتاعنا. حطيت هنا بقى شوية زيت، وحطيت شوية كاكاو علشان اصب الخليط بتاعي لما اجي اقلبه من الصينية بعد ما يستوى يعني ما يكونش لازق في قلب الصينية. عملت كده تعريجات بعصاية الشيش طاووق، وطبعا كنت مشغلة الفرن اول ما ابتديت في الايه في الوصفة. دخلتها كده في الفرن لحد ما تستوي على درجة حرارة 180. بعد كده جبت عندي ربع كوباية كريم شانتيه وكوباية لبن، وزي ما انتم شايفين كده بار ونص شوكولاتة من اللي هي الدارك دي. هحطهم في قلب هنا الحليب والكريم شانتيه، واخدهم ادخلهم الميكروويف، او ممكن تحطيهم على نار هادية يعني زي الشمعة كده لحد ما ايه الخليط يسيح ويندمج كله مع بعضه. علشان ده الصوص اللي احنا هنشرب بيه الكيكة بتاعتنا، وهيطلع زي ما انتوا شفتوه معايا في اول الفيديو. هقلبه كويس جدا، وافضل اقلب فيه لحد ما كل الشوكولاتة بتاعتي تدوب وتندمج مع الكريم شانتيه. بعد كده طلعت الكيكة بتاعتي زي ما انتوا شايفين، بسم الله ما شاء الله تحفة. وعملت كمان انا مع نفسي كيكة بقى فانيليا، لاني انا بحبها بالفانيليا. جبت هنا عندي زي ما انتم شايفين علبة من بتوع التلاجة. انا عندي من العلب دي كذا، يعني كذا حجم. فانا بصراحة عملت يعني نوعين، عملت لنفسي بالفانيليا وعملت للولاد بالشوكولاتة. زي ما انتم شايفين قطعت الكيك كده على قد العلبة، وبعد كده اللي بالشوكولاتة واللي بالفانيليا. وبعد كده حطيت لبن او حليب وحليته بالسكر، وهصبه كده على الكيك بتاعنا لحد ما يتشرب كده يعني شوية حلوين. وبعد كده هرجع احط بقى الصوص اللي احنا عملناه مع بعض او الجناش بتاع الشوكولاتة ده. هقوم جاية صباه على الكيكة اللي هي بالشوكولاتة، واللي بالفانيليا عملته بنفس الطريقة. سيحت بار شوكولاتة برضو بيضة، واهو زي ما انتم شايفين كده، وفي كريم شانتيه ولبن، وبرضو سقيت بيه اللي هي بالفانيليا، لان انا زي ما قلت لكم قبل كده يا حبايبي، انا بحبها بالفانيليا، والولاد عندي بيحبوها بالشوكولاتة اي اطعمة. فاحنا يعني منقسمين الى قسمين. المهم شربتها كده تاني باللبن لما حطيت طبقة كمان، ورجعت حطيت الصوص اللي احنا او الجناش اللي احنا عاملينه. بعد ما خلصت بقى
رحت جايه فردة الجناش الابيض على البيضه، والجناش اللي هو الشوكليت على الشوكولاته زي ما انتم شايفين كده، فردته كده. وبعد كده هسويه، وبعد ما اسويه بقى هقوم جايه بقى جايبه عندي بقيه البار. يعني انا كان عندي 2 بار شوكولاته، سبت النص اللي هو الاخراني ده عشان ابشره كده بالمبشره وازين بيه على الوش بتاع بتاع اللي هي الشوكولاته. تمام. البيضه برضو هعملها بنفس الطريقه، سبت نص البار الشوكولاته اللي فاضل، وبعد كده بشرته برضو بالمبشره واحطه وازين بيه كده على الوش بتاع اللي هي اللي بالفانيليا. الطريقه سهله وبسيطه وبجد تحفه، طعمها جميل جدا وعجبت الولاد جدا. دي بقى الفزعه او ماتيلدا كيك، زي ما انتوا عايزين تسموها سموها، بس بصراحه الوصفه جميله سهله وبسيطه، ومقدرها برضو يعتبر مش كبير، يعني مش يعني تقيلة في المكونات. اهي بصوا بقى بعد ما زيناها شكلها جميل. هيبقى عندي شوية سبرينكل كده هزين بيهم الوش بتاع بتاع الشوكولاتة البيضاء او الشوكولاتة الدارك. ويبقى الف هنا وشفا بقى، وكلي واستمتعي. وطبعا العلبة دي كبيرة مش صغيرة، يعني العلبة نفسها تكفي يمكن 4 أفراد بألف هنا وشفا. يعني العلبتين يكفوا 8 أفراد. أتمنى إن الوصفة تعجبكم وتنور رضاكم، وأشوفكم في فيديو جديد على خير.